بسم الله الرحمن الرحيم. معكم اخ سعيد. ان شاء الله اليوم فات توتوريال. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ايبي تابس. شنو هو ايبي تابس، كيفاش يخدم ايبي تابس، وشنو تيطلب منا باش نخدموا ايبي تابس. ايبي تابس هو واحد لوجيسيال ليبر ديال ليسباس ديوتيزاتور ديال لينكس. نقدروا من خلاله نكونفيغوريو لي شين و لي ريغل. يمكن لينا نشبهوا هذا ايبي تابل بايزا سيرفر اللي كاين سو ويندوز، ولا بلاس لاكسيس ليست. نقدروا نشبهوا بزاف بالاكسيس ليست اللي كاين في لي روتور سيسكو. دابا ان شاء الله غادي نجيو ندخل واحد دوكيمون غنشرحوا فيه بعض الكلمات اللي تنستعملوا في اي بي تاب، اللي تنستعملوا خصنا نكونوا عارفين قبل ما نبداو نكونفيغوريو في لي ريغل. يعني اول حاجه عندنا لي شين عندنا طروا ديال لي شين تكون انبوت اوتبوت فورورد. يعني نشرح لكم شنو هي انبوت يعني جميع لي باكي اللي جايين غادي يكونوا جايين داخلين للسيرفر. اوتبوت لي باكي اللي غادي يكونوا خارجين من السيرفر. اما بالنسبه للفورورد يعني لي باكي اللي تيكونوا دايزين من السيرفر، يعني ما تيبقاوش فيه. يعني نقول لك هاد الحاله تشبه لينا هذيك الساعه السيرفر غادي يخدم لينا بحال ان روتور، يعني الباكي تيدخل و تيخرج ما تيبقاش في الروتور. بالنسبه للمصطلح الثاني غادي نكونوا خصنا نعرفوه هي الستركتشر ديال لي بيتاب. لي بيتاب عنده واحد الستركتشر تتكون اي بيتاب تنديرو اون اوبسيون لا كوموند، موراها تنديرو الشين اللي بغينا، من بعد تنديرو البارامتر اللي بغينا نديرو، واش بغينا نديرو نحبسو ولا انكسبتو شي باكي. الحاله الحاجه الثالثه اللي غنشرحوها هي لي زوبسيون. عندنا مثلا في ستركتشر غادي نخدموا دي زوبسيون، يعني نديرو موان اس موان تي موان اي موان ال. مثلا نقدروا نديرو موان ايبيتابل موان ال ماجيسكال، يعني غادي نليستيو بها جميع لي ريغل اللي كاينين في ايبيتابل اللي درنا. يعني الا شفنا موان اس يعني تعني لنا لادريس سورس، يعني موان اس مورا غادي اجوتيو لادريس سورس. موان تي اجوتي موراها لادريس ديستيناسيون. موان اي غادي نديرو سمية الانترفاس. موان جي غادي نديرو لاكسيون غادي نشوفوها من بعد، يعني تقدر اما تكون دروب ولا اكسبت. موان بي الا شفنا موان بي غادي نديرو، الا درنا موان بي غادي نديرو موراها سميت البروتوكول تي سي بي اف تي بي اي دي بي. الا درنا موان تي ماجيسكال غادي نمسحو بها اون ريغل كاينه في درنا للشين. ولا درنا موان اف ماجيسكال غادي نمسحو جميع لي ريغل. ولا درنا موان ا ديما نديروها، يعني موان ا ديما تنديرو ايبي. الا بغينا نديرو شي ريغل تنديرو موان ايبيتابل موان ا تنبداو اجوتيو لي ريغل. يعني الحاجه الرابعه اللي نشوفوها هي لي زاكسيون عندنا اما دروب ولا اكسبت، اما نمنعو شي باكي ولا اكسبتي. يعني انا قبل ما نبدا نشرح لكم غادي ان شاء الله غادي ندير معكم 4 ديال لي زيكزامبل باش نشوفوا كيفاش يخدم ايبيتاب. نتوما ان شاء الله تكملوا من عندكم ما تبقى. اول انا قبل ما ندير هذا الشرح صيبت في السيرفر ديالي، صيبت اوبن اس اس اش وصيبت تلنت و اف تي بي باش يكونوا خدامين، وغادي نجربهم دابا من واحد ماشين كليون نتيستيو بهم باش نعرفوا راه خدامين. ومن بعد نبداو نحبسوهم باش ما يدخلوش، وداكشي غادي بشويه بشويه. اول حاجه نشوفوا لادريس ديال هاد الماشين السيرفر شنو هي. نديرو اف كونفيغ عندنا او تي اش. لادريس ديالها هو 192.168.1.4. دابا غادي نمشي ان شاء الله نمشيو للماشين دي تيست. انا اختاريت ويندوز 7. تقدروا تختاروا اي حاجه، تقدروا تختاروا ماشين يوبانتو ولا اكس بي اللي كان. المهم هنا غادي نديرو نجربو هو الاول اس اس اش. غنديرو 192.168.1.4. نديرو اوبن. غادي يطلب مني اللوغين.
غندير انتخي، من بعد يطلب مني الباسورد. هو كما شفنا اوبن اس اس اش راه خدامت. الحاجه اللي نشوفو موراها هي التلنت. مية 168 واحد 4. تا هو يطلب مني اللوغين ويطلب مني مود باس. خدام كما تشوفوا. مورا غادي نشوفوا الاف تي بي. واحد 4. تعطل شويه. هاي باش تحلات. غلطت في شي حاجه هنايا. هو يطلب مني اللوغين بعدا مود باس. هو كيما تشوفو راه الباج تحلات. دابا نمشيو كما شفنا هادشي خدام لينا، من بعد نشوفو نبداو نديرو لي ريغل. اول حاجه قبل ما نديرو لي ريغل خصنا نتيليشارجيو اي بي تاب. اي بي تاب يقدر يكون باغ ديفو في الماشين، في الماشين يوبانتو، يقدر خصك تزيدو. مثلا بغيتي تزيدو خصك دير ندخلو بعدا الروت سودو سو، تدير apt git install ep كما تشوفو تيتيليشارجي عندنا. درنا ep tabs موان ال غادي يخرج لينا لي ريغل، يخرج لينا زعما راه ما عندنا حتى ريغل، ما عندنا باقي ما بغينا ليستي وباقي ما عندنا حتى ريغل. اول اكزامبل غادي نخدم معكم هو غادي نحبس جميع لي سيرفر لي تيستيت قبيله، غادي نحبسهم باش يتكونيكطاو مع هاد الماشين يوبانتو. باش نحبسهم غادي نديرو اي بي، نكريو هاد الريغل اي بي تابلز كما قلنا تنديرو موا يعني اجوتي. من بعد تنديرو الشين واش الباكي جاي داخل ولا خارج من حنا، يعني حنا غادي نتكونيكطاو مع داك ماشين سيرفر، يعني غنديرو انبوت يعني جاي داخل. من بعد نديرو موان بي باش ما نختارش باش ما نديرش كل حاجه بوحدها. ندير اس اس اش بوحدها، وندير تينيت بوحدها، وندير اف تي بي بوحدها. نديرو تي سي بي ونديرو موان يعني جميع لي باكي. ومن بعد نديرو موان اي يعني نديرو مورا نديرو انترفاس ديال قبيله شفنا عندنا انترفاس او تي اس 0 0. من بعد غادي نديرو واش من اكسيون بغينا، واش نديرو ريفيزي هاد الباكي واش يدخل ولا ما يدخلش. يعني حنا نديرو اصلا هو تيدخل، حنا بغيناش يدخل، يعني نديرو دروب. نديرو موان جي دروب هي الريغل تاجوتات. من بعد فاش نجيو ليستي وغادي نلقاو الريغل تاجوتات دروب تي سي بي انيوير من اي سورس لاي
اني ديستيناسيون، يعني من اني سورس اني ديستيناسيون ما تقدرش تكونيكطاو مع هاد ماشين يوفنتو. فاش نمشيو نجربو دابا ما غاديش يمكن، ما يمكنش ندخلو الاس اس اش ولا التلنت. نجربو الاس اس اش هو الاول 192 168 1 4، يعني غادي يبقى بحال هكا ما غاديش تكونيكطا. نجربو التلنت تا هو 192 168 1 4، يعني نفس القضيه. نجربو اف تي بي، يعني الاف تي بي تا هو نفس المشكل، يعني ما غاديش يتكونيكطا معنا، يتكونيكطا مع السيرفر. يعني نمشيو نمسحو هاد الريغل ونديرو ان ريغل اخرى. يعني الا بغينا نمسحو، قلنا قبيله بغينا نمسحو غادي نديرو موان اف، غنديرو اف بي طابل موان اف. باش نجيو نعاودو ليستيو نلقاو الريغل ما كايناش. من بعد نديرو كلير. الريغل الثانيه، الريغل الاولى شفنا خدمنا فيها الانترفاس، الريغل الثانيه نقدروا نخدموا فيها لادريس اي بي، بلاص ما نديرو الانترفاس نقدروا نديرو فيها لادريس اي بي. ان شاء الله نشوفوا هاد الريغل كتكون اي بي طابل. دابا باش مسحنا الريغل نمشيو نتيستيو واش يقدر يدخل لينا ولا ما يدخلش لينا. فاش مسحنا الريغل نجربوا غير حاجه وحده، نجربوا الاس اس اش 192 168 1 4. فاش ها نتوما كيما جربتو كيما شفتو، فاش مسحنا الريغل او طلب منا اللوغين والمود باس. ها نديرو لوغين عطاني مود باس كيما شفتو هو غادي يدخل. نمشيو نديرو ليكزامبل الثاني اللي غنخدمو فيه لادريس اي بي، بلاص ما نديرو الانترفاس نديرو لادريس اي بي. مثلا عندنا ان ريزو لوكال فيه بزاف ديال لي ماشين، نبداو نخدمو بلادريس اي بي نديرو اما نديرو سيدر ونديرو اش من نديرو الماسك باش نحدو داك لي زادريس ما يدخلوش، وبلا نبقاو نديرو كل واحد الانترفاس ديالو. يعني نديرو اي بي طابل موان ا ان اجوتي ان ريغل. من بعد نديرو انبوت هاد لي باكيجين داخل السيرفر، يعني نديرو انبوت. من بعد نديرو موان اس. اش قلنا قبيله موان اس الا درنا موان اس موراها غادي نديرو لادريس سورس. لادريس سورس شنو عندنا؟ لادريس سورس هو ديال السورس عندنا هنا هو ماشين كليون نمشيو نشوفو لها لادريس اي بي ديالها اللي غادي منها. نديرو اي بي كونفيغ. عندنا هنا هو 192 168 1 5. نجيو هنايا غير نديرو 192 168 1 5. من بعد نديرو لاكسيون اللي بغينا نديرو. الا كنا باغيين نديرو لاكسيون تنديرو موان جي، تنديرو واش بغينا نديرو. بغينا نحبسو هاديك الماشين ما تدخلش لينا ما تكونيكطاش مع السيرفر، يعني نديرو موان جي درا. الا جينا نليستيو نلقاو الريغل دخلات اي بي طابل موان. يعني جميع لي بور محبوسين باش الماشين كليون ما تكونيكطاش مع السيرفر. باش نمشيو نجيو نتيستيو دابا غنلقاو ما كاين والو.
192 168 واحد 4. نفس الريغل الاولانيه، نفس المشكل ديال الريغل الاولانيه. يعني حبسنا، ماشي مشكل، يعني هو داكشي خدم لينا، يعني حبسنا الباكي باش ما يدخلش. لا جربنا حتى التالنت نفس الحاله، 168 واحد 4. ديرو التالنت يعني غير الخدام. شنو نشوفو اف تي بي، الاف تي بي تا هو ما خدامش. مشيو نشدو هاد الريغل نمسحوها، اف بي طاب موان اف انليستو مكيناش هادنا مشات. من بعد ما شفنا ليكزومبل الاولى خدمنا فيه لانترفاس، ليكزومبل الثاني خدمنا فيه لادريس اي، ليكزومبل الثالث ان شاء الله غادي نخدموا فيه البور. يعني نوليو خدامين بور، يعني بغينا نحبسوا الاس اس اش ونخليو التلنت، بغينا نحبسوا الاس اس اش ونخدموا التلنت الاف تي بي، يعني بحال هكا بغينا نحبسوا ان باكي ونخليو لي باكي اخرين يدخلوا. يعني غادي نشوفوا كيفاش اي بي طابل موان ا يعني اجوتي، من بعد نديرو input، من بعد موان بي تي سي بي، من بعد شنو هو الديستيناسيون اللي غادي نخليو يعني شنو هو خليو ما تكونيكطو. حنا في هذا ليكزامبل نخلي نحبس التلنت ونخلي الاس اس اش والاف تي بي. يعني يعني فاش نديرو الديستيناسيون، يعني فين عندنا لي بور، في لي بور ديال السيرفر، يعني نديرو موان تي ونديرو بو ونديرو الرقم ديال البور، يعني نديرو 23. من بعد نديرو موان جي لاكسيون اللي بغينا نديرو دروب، يعني عندي واحد الخطأ هنايا، كيعدي في موان تي، ما تكونش موان تي. يعني خطأ كان عندي في كنت داير ليسباس ما بين موان دو بورت، خصها تكون مجموعة، ميكونش ليسباس بيناتها. يعني اي بي تابز موان ا انبوت موان تي سي بي موان دي بورت ملاصقة. من بعد تنديرو النيميرو ديال البورت 23 يعني ديال التالنت، موراها تنديرو موان جي دروب. يعني الان غادي يقبل لنا الغيك. من بعد فاش نديرو ليستيوها اي بي تابلز موان ال غادي يعطينا. من بعد باش غادي نجربو من ماشين ديال لي تيست، غنجربو التالنت غادي تريفيز 192 168 واحد 4. كما كتشوفو التالنت مخدامش لينا. اش غادي نجيو نجربو الاس اس اش، غادي يخدم لنا الاس اس اش 192 168 واحد 4. يعني كما شفتو اس اس اش خدام. كما شفتو الاس اس اش خدام. دابا ندير اكسيت باش نخرجو باش نجربو لي في تي بي تا هو واش خدام.
اف تي بي ان شاء الله تا هو غادي يخدم. كيما شفتوا هكاك عطانا اللوغين، زربنا درت اللوغين كيما شفتوا اف تي بي تا هو خدام. ليكزومبل الثالث ان شاء الله اللي غنشوفو هو ديال هادشي كامل اللي درنا نجمعوه في ان اكزومبل، يعني نجمعو لادريس ونجمعو البور كلهم نجمعوهم في ان ريغل. كيفاش نديرو؟ يعني نفتحو الريغل اللي كنا درنا قبل، فهاد ليكزومبل ان شاء الله غادي نشدو الاس اس اش وين ما نخليوش يتكونيكتا مع ماشين سيل. غنشوفو كيفاش. يعني نديرو اي بي تابلز موان ا انبوت، من بعد نديرو موان بي يعني تي سي بي. يعني هاد موان بي تي سي بي يعني بحال ديال بحال اكسس ليست تدير تي سي بي للاي دي بي ماشي في لاكسس ليست ستاندارد، في لاكسس ليست ايطوندور. يعني باش تفوت لي كوش يعني بحال ترونسبور تي سي بي لي دي بي. نديرو موان بي تي سي بي، نديرو موان اس لادريس ديال الماشين كليون، من بعد 5، من بعد نديرو موان تي بورت، يعني نديرو شمن بورت اللي بغينا نمسحو لهاد الماشين، ما نخليوش هاد الماشين ما نخليوهاش تكون كطرش من بورت. يعني نديرو موان تي بورت. درنا قبيله الانترنت، دابا نديرو اس اس اش 22، نديرو لاكسي اللي بغينا نديرو موان جي دروب الريغل كاينه، نديرو ليستيو. حنا كما شفنا كاين الريغل. دابا نمشيو نتيستيو اس اس اش هو الاولاني 192 168 واحد 4. يعني كما شفتوا الاس اس اش ما خدامش. نجربوا الانترنت ان شاء الله غادي يخدم. 192 168 واحد 4 يطلب منا اللوغين والمطاس كما شفتوا. لا مندخل بلا ماشي نمشيو نتيستيو اف تي بي. اف تي بي تا هو ان شاء الله غادي نخدم. يعني كما شفتوا راه خدام. يعني وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. نتمنى يعجبكم هذا التوتوريال، ونقدر نقول لكم ما درتش كلشي غير بحال البدايه، يعني بحال الكتاب من السطح. يعني وريتكم كيفاش تخدموا. نتوما بغيتو تعمقوا راه كاين عطا الله لي سيت فين تعمقوا، فين تقلبوا على بزاف ديال لي ريغل. ونتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا.